السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نكملوا تي دي 1 ديال الموديل ديالنا شيمي دي زيليكتروليت بور لي ستوديون اس ام سي اس 3. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نكملوا داكشي اللي شفنا ديجا في الكور ديالنا. دونك قراو معايا لي نونسي ديال لي ديكزرسيس، وهاد ليكزرسيس كنحاولوا نخدموا دي زيكزرسيس اللي كيقربونا من الحياة ديالنا اولا من لي نونسيون ديال لابوغاتوار اكسيتيرا. يعني هذا نقدروا نعتبروا هاد ليكزرسيس على اساس انه بحال واحد ليكسبيريونس باش نفيريفيو واش هذاك الماء اللي غنخدموا به واش بيور ولا ماشي بيور. دونك شوفوا معايا لي نونسي. قال لك كالكيلي لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك. حنا كنعرفوا شنو هي لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك اللي هي كسي. حنا غادي نديروا دابا الغابيل دو لو بيور. قال لك كالكيلي لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال لو بيور. هذه لا كيسيون 1. قال لك سيل دو لو دو روبيني فو شحال 6 في 10 أس ناقص 6 سيمانس في سنتيمتر موان 1. قال لك جيستيفيي ليكار دو لا فالور تيوريك. يعني هذيك لا فالور اللي غادي نحسبوا حنايا ما غاتكونش هي هاد لا فالور اللي عندنا في الماء ديال الروبيني. وقال لك اكسبليكي علاش هذاك الفالور. لاحظ معايا ديما في التيدي غنلقاو هاد العباره مكتوبه عندكم. قال لك عطانا في لي دوني لا كونديكتيفيتي ليميت اولا لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ليميت ديالاش ديال هاد H3 او بلس او ديال H او موان. وقال لك اون بوغا كونفوندر لا كونديكتيفيتي ايكيفالون اي كونديكتيفيتي ايكيفالون ليميت. يعني نقدروا نعتبروا ان لا كونديكتيفيتي ايكيفالون هي لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ليميت. امتى كيوقع هادشي؟ ملي كيكون عندنا دي سوليسيون ديليي، يعني ملي كيكون عندنا سوليسيون ا ديليسيون انفيني اولا لا كونسونطراسيون قل من 10 اس ناقص 6. يعني كيكون عندنا بحال بغينا نقولوا غير الماء الصغاريج، ما كاينش عندنا بزاف ديال لي زيليكتروليت، وبالتالي فكل الكتروليت كيهاجر مستقل عن الاخرين، يعني ما كيكونوش عندنا لي زانتيراكسيون. حنا غنديطايو هادشي بلي ديطاي ديال لي ديطاي. دونك غنشوفوا كيفاش غنحسبوا بعدا كالكيلي لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال لو بيور. دونك كيفاش شنو هو الميزه ديال لو بيور؟ دونك لو بيور هو كاين فيه غير الماء. يعني الا شدينا دو موليكول تحلل ايوني ديال الماء، دو موليكول ديال اش دوزو، شنو هما لي زيون اللي كاينين في اش دوزو بيور؟ كاينه فيه اش 3 او بلس وكذلك او اش موان، ياك ولا لا؟ دونك هادو هما لي زيون اللي كاينين عندنا فهذا. دونك لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك اللي طلبوا منا، قال لك ديتيرميني لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك اللي هي كسي. دونك اشنا هي لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال لو؟ دونك غنسميوها كسي اش ديال لو اللي هي لا كونديكتيفيتي اش سبيسيفيك. شنو غتكون عندنا هاد لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك؟ هي لا سوم ديال لي كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال هذا ديال لي زيون اللي كاينين تما اكس ديال اش 3 بلس لا كونديكتيفيتي ديال او اش موان سبيسيفيك ديالها. متفقين معايا ولا لا؟ دونك هذا الا قدرنا باش حيت ما عندنا حتى معطى، الا قدرنا نعرفوا لا كونديكتيفيتي اش سبيسيفيك ديال اش 3 او بلس ولا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال او اش موان، اوتوماتيكمون غادي نعرفوا لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال هذاك سوليسيون اللي هو لو بيور. متفقين معايا ولا لا؟ دونك كيفاش غادي نقدروا نتعاملوا مع هذا الموقف؟ دونك عندي لا كونديكتيفيتي اش ايكيفالون ليميت ديالهم. شنو كنعرفوا انه ا كونسونطراسيون ولا ا ديليسيون لورسكو لا كونسونطراسيون طون فيغ زيرو. هذا بحال غير غابيل. دونك هنا غير واحد الغابيل صغيور. غابيل lorsque la concentration tend vers 0, la conductivité ديالنا équivalent tend vers واحد لا valeur limite اللي كنسميوها la conductivité H équivalent limite. هي la conductivité à dilution infinie. متفقين معايا ولا لا؟ دونك هذا فيما يتعلق اشنا هي لا كونديكتيفيتي اللي بغينا لا كونديكتيفيتي ايكيفالون، حيت عطينا في ديال واحد ليون اي هي اش، هي عندها علاقه، هي 10 أس 3 اولا 1000 فوا لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال هذاك ليون سور سي لا كونسونطراسيون ايكيفالون ديالو، ياك؟ وديجا قبل وريناكم كيفاش كنحسبوا لي كونسونطراسيون ايكيفالون. دونك اشنو عندي هنايا؟
عندي اسيدي لا كونديكتيفيتي، انا باغي لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال هذاك ليون. دونك سو كي امبليك اننا نقدروا نجبدوا من هنا لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ابارتيغ من لا كونديكتيفيتي ايكيفالون. دونك لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك اكس اي كتساوي اش سي ايكيفالون ولا 10 اس ناقص 3 من غتمشي هنا تولي عندنا 10 اس ناقص 3 فوا سي ايكيفالون فوا لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ديالو. هادي قلنا كتهضر على لا جلوباليتي او لا توتاليتي، هادي كتهضر على كل ايون ايكيفالون لهذاك ليون لهذاك الكاتيون، يعني كل كاتيون كيفاش كيتحرك. هادي كتهضر على لا سوليسيون كامله، يعني هذاك لي زيون كاملين. دونك اشنو نقدروا نقولوا دابا؟ الا بغينا لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال اش دوزون ديال اش 3 او بلس، شنو غيكون عندنا؟ كسي ديال اش 3 او بلس هي اش هي 10 اس ناقص 3 فوا سي ايكيفالون فوا لا كونديكتيفيتي ديال اش ديال اش 3 او بلس. كذلك الا بغينا لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال اش اون موان هي 10 اس ناقص 3 ياك فوا سي ايكيفالون فوا لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال اش اون موان. دونك الا بغينا التوتال ديالنا اشنو غيكون عندنا؟ غتكون عندنا لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك هي اش هي لا كونديكتيفيتي هادي زائد هادي هي 10 اس ناقص 3 سي ايكيفالون راه نورمالمون سي ايكيفالون ديال اش عندك تخلطهم ليا ما عرفناش واش عندهم نفس الكونسونطراسيون. هادي راه ديال اش او موان وهادي راه سي ايكيفالون ديال اش ديال اش 3 او بلس. ماشي بالضروره راه متساويين، يقدروا يكونوا مختلفين. حنا غنشوفوا كيفاش غنتعاملوا معاهم. سي ايكيفالون ديال كل وحده. دونك هاهي غنعاود نكتبها هي 10 اس ناقص 3 سي ايكيفالون ديال اش ديال اش 3 او بلس فوا لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ديال اش 3 او بلس بلس 10 اس ناقص 3 سي ايكيفالون ديال اش ديال اش اون موان فوا لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ديال اش اون موان. ياك ولا لا؟ دونك il suffit باش نديتيرميني جوج ديال لي بارامتر. شكون هما هاد لي بارامتر اللي خاصيني اولاد؟ دو فاكتور لا كونسونطراسيون ايكيفالون وكذلك اش لا كونديكتيفيتي. ها لاستوس لا كونديكتيفيتي ايكيفالون قال لك راه هي لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ليميت. قول لهم شكرا الله يرحم لكم الوالدين عطيتونا لا كونديكتيفيتي ايكيفالون حيت هاد السوليسيون اعتبرتوه ا سوليسيون ولا ا ديليسيون انفيني. شنو بقى خاصني؟ بقى خاصني اسيدي كيفاش غادي نعرف لا كونسونطراسيون ايكيفالون. احنا نشرحوا شنو هي ايكيفالون بالضبط. هو شحال نومبر دو شارج ماشي النومبر دو مول ديال ليون، شحال نومبر دو مول ديال لي شارج. ياك اشنو قلنا؟ قال لك اسيدي لو بيور اشنو غيكون عندنا فيه؟ شكون يقول لي هنا نقدر نعوض؟ قال لك اون بوغا كونفوندر بعدا لا كونديكتيفيتي ايكيفالون مع هادي، يعني هادو راه هما الليميت، يعني هي ا كوريسبوندون ا ديليسيون انفيني، يعني واحد الكونسونطراسيون اللي صغيره بزاف. دونك اشنو قلنا عندنا؟ قلنا اسيدي عندنا لو بيور. شنو كتعرف انت على لو بيور؟ البي اش ديالو شحال؟ لو بيور كوريسبوندون لواحد بيور اولا نوتر، راه كيكون نوتر. لو بيور راه نوتر سو كي امبليك ان لو بي اش ايكالا 7 حيت حنا بغينا لو بيور. ياك ولا لا؟ سيتادير ان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس كتساوي لا كونسونطراسيون ديال اش اون موان كتساوي 10 موان 7 مول بار لتر. متفقين معايا ولا لا؟ الا مشينا لهذا الجدول ديالنا وهنايا شحال غتكون عندنا؟ الا بغينا السي هنا بحال مثلا هي السي ا ليكيليبر، هنا غتكون عندنا واحد السي ياك وهنا غتكون عندنا واحد السي. بما انه مونو اسيد فالسي ايكيفالون شنو هي بالنسبه لهادي؟ السي ايكيفالون هي اش هي هاد العدد في هاد العدد ياك فوا لا كونسونطراسيون. هاد العدد واحد حيت كنعرفوا شحال من نومبر دومول ديال لا شارج. دونك هذا واحد في واحد يعني السي ايكيفالون هي السي. دابا تخيل معايا كنا خدامين شي سيتياسيون، كنا خدامين في واحد السيتياسيون اللي عندنا مثلا H2SO4 يعني عندي جوج H3O بلس SO4 2 موان ياك. في هذه الحالة هذه تكون عندنا شحال؟ غتكون عندنا C0 ولا 2C0
وهذه شحال سي زيرو. ولكن ملي غنبغيو نحسبوا الكونسونطراسيون ايكيفالون، سي ايكيفالون هي اش، هي 2 فوا اش 2 فوا بلس 2 فوا بلس 1 هي 2 سي العاديه، اولا 1 فوا 2 هي اش 2 سي. يعني سوا غنغيزونيو على البوزيتيف سوا غنغيزونيو على نيجاتيف. ردوا البال على مع هاد القضيه، حنا غنشوفوها في ليكزرسيس اللي غيجي من بعد. دونك اشنو كيعني هذا؟ سيتادير انه لا كونسونطراسيون ا ليكيليبر هي هادي. دونك سي ايكيفالون ديال اش؟ ديال اش اون موان، ها هي سي ايكيفالون ديال اش 3 او بليس، حيت مونو فالون كيعطي كل واحد كيعطي شارج وحده. دونك تساوي 10 أس ناقص 7 مول بار لتر. دونك يسيفي باش نعوض هنايا وغادي نلقى لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديالنا. دونك نقدر نعمل بها دابا. دونك لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال السوليسيون ديالنا اكس ديال هذاك لو بيغ هي اش، هي 10 أس ناقص 3 فوا سي ايكيفالون هنا وهنا بحال بحال 10 أس ناقص 7 فوا لا كونديكتيفيتي ديال اش 3 او بليس هي 350 بلس لا كونديكتيفيتي ديال هذه هي 200. دونك تساوي شحال؟ شحال غتساوي لنا كالكولاتريس وغنحسبو وغنعرفو شحال كتساوي. دونك تساوي 5 نورمالمون هادي ديال اش 3 او بليس، سو كي امبليك ان لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال اش دوزو، عفوا ديال اش دوزو ديال الماء ديال لو بيغ ديال اش دوزو هي 5.5 في 10 أس ناقص 8 اش مول بار لتر. متفقين معايا ولا لا؟ اور شنو قالوا لنا هنايا؟ قال لك ديال روبيني اور لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديال لو ديال اش ديال روبيني شحال كتساوي؟ كتساوي 6 في 10 أس ناقص 6 اش. هنا راه غلطت، هنا راه اون موان زان، حيت بقينا كنحسبو في كونسونطرا اون موان زان في سنتيمتر موان زان. دونك قلنا 6 في 10 أس ناقص 6 اون موان زان ولا سيمانس فوا سنتيمتر موان زان. علاش هادي خرجت كبر من هادي؟ نورمالمون عفوا هادي صغيره ولو ديال الروبيني في كونديكتيفيتي كبيره، وقلنا كل ما كبر العدد ديال لي زيون، كل ما كبر العدد ديال لي زيون كل ما كيتزاد اش، كل ما كتزاد لا كونديكتيفيتي اش سبيسيفيك. سي نورمال كل ما كثروا العدد ديال لي زيون كل ما اش. دونك هذا لو روبيني راه اكبر من لا كونديكتيفيتي ديال اش دوزو بيغ. علاش؟ حيت كل ما كبر العدد ديال لي زيون كل ما كيتزاد لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك، بما انها كبر منها وتقريبا كبر منها شي 100 مره ياك، حيت هادي 10 أس ناقص 8 وهذا مما كيفسر انه كاين في الماء ديال الروبيني اللي كنشربو كاينين اش دي زيون اخرين. نقولوا لهم سوسي اش سيكسبليكي ولا سيسبليك انه اش انه لو في ديال اش ديال ان لو روبيني كونتيان هذاك اللو ديال الروبيني اللي عندنا راه فيه اش كونتيان دي زوتر ايون. طبيعة الحال ياك غيكونوا بليز او موان هادوك لي زيون غيكونوا بليز او موان كيوصلوا كثر اولادك بحال يا اما هذا ولا، حيت بطبيعه الحال لا كونديكتيفيتي غتلقى ديالهم صغار شويه، ولكن راه كاينين بزاف، يعني سواء كاينين بزاف سواء كاينين شويه. مثلا نقدروا نعطيو مثال، الا قلبنا ما عنديش شي قرعه ديال الماء هنايا، دونك نقدروا نقولوا مثلا تيل دونك مثلا كيلقاو سي ال موان، كنلقاو سي او 3 2 موان، كنلقاو كذلك بي بي مثلا 2 بلس اكسيتيرا. دونك قلبوا معايا هذيك القرعه ديال الماء اللي كنشربوا وغتلقاو تيقول لك ماء معدني، يعني هذاك الماء ولا هذاك الماء ديال الروبيني ديالنا، هذاك الماء راه كان دايز في الارض والارض فيها معادن، دونك خدا معاه معادن. دابا انا شنو استفدت من هذا ليكزارسيس؟ انني الا كنت خدام في لابوراتوار ولا شي حاجه نقدر هذاك الماء اللي عندي بغيت نتاكد واش هذاك الماء بيور
ولا لا. يعني درنا ليه واحد العمليات وبغينا نتاكدوا، يعني حيدنا منهم لي زيون وبغينا نتاكدوا واش تحيدوا لي زيون ولا لا. غنحاول مينيميزي ليه الماكسيموم، يعني باش نرجعوا بيور غنحيد منه لي زيون. دونك الا ميزوريت لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك ديالو ولقيتها كبر من كبر من هذا، دونك راه ماشي لو بيور. ولا لقيتها تقريبا راه كتساوي هذه، غنقول لهم بون راه هذا راه بصح راه لو، هاد لو راه بيور. متفقين معايا ولا لا؟ دونك هذا فيما يتعلق بليكزرسيس 2 اللي استفدنا منه كيفاش نعرفوا ولا نتاكدوا بانه هذاك اللو واش بيور ولا لا ابارتير دو لا ميزور ديال لا كونديكتيفيتي سبيسيفيك. وعقلوا معايا على انه دائما ملي كيكون الكونسونطراسيون صغيره اون بو كونفوندر لا كونديكتيفيتي ايكيفالون اي لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ليميت. حيت قلنا حنا في الكونسونطراسيون صغيره لا كونديكتيفيتي ايكيفالون راه هي لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ليميت. التعريف ديال لا كونديكتيفيتي ايكيفالون ليميت هي لا كونديكتيفيتي à dilution infinie. يعني ملي تكون عندي solution à dilution infinie la conductivité équivalente راه هي لا فالور ماكسيمال، وهي اللي كيكون فيها لي زيون ما كيوقعش لي زانتيراكسيون بيناتهم، يعني كل ايون ميغ انديبوندون دو لوتر ايون. دونك ندوزو لا فيديو الثاني.